أنا والله ما السلام عليكم، مرحبا بكم معنا خاوتي في فيديو جديد بتاريخ 11 جوان 2021 في الحلقة 27 من vlog Birds Market. شهد اليوم سوق الحراش دخول فراخ الحسون أحسن من الأسبوع الماضي، أما بالنسبة للأسعار فقد كانت مختلفة من بائع لآخر. موسم التزاوج قرب على الانتهاء وتلقام الفراخ بدأ، مرحلة غيار الريش قريبة، ودعوات على الفيسبوك لمقاطعة أسعار فراخ الحسون المرتفعة. شاهد أسعار كل الطيور في هذا الفيديو، مشاهدة ممتعة. كيما رامية ابلون عندها واحد 10 ايام غير كيما طلقنا لها الماء. الماء زايد في الكلاجة ماشي مباقي. 3 سنين الماء 2018 كيما انا ثاني مربية خلوية. قدومه كوانا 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 تقدر تلقى في كوانا تعرف الشتا بخدار تلقاهم تما. هيا روح عارف اش تدبر خويا العزيز واش راك؟ لاباس حبيبي، ça va لاباس. واش عندك هنا للبيع اخويا العزيز؟ هادو couple عندهم 3 سنين. هادو couple عندهم 3 سنين. femelle عندها 10 ايام ولا à blanc راميه. ما كوبليتهمش مازال، ما كوبليتهمش هاد العام؟ مازال. انا عمال مازال. واش حطوك فيهم؟ ما عطاوناش، عطاونا 35. 35. انا عمال. وسمة البيع شحال؟ 35 هذيك هي 35. هذا حباب. وهاد les cages للبيع ثاني؟ للبيع. هادو شحال خويا العزيز؟ ما عطاوناش ساهم. شحال راك طالب فيهم نتايا هادو؟ واحد 120 100 تاع الحباب تاع خدمه. خويا السلام عليكم. صباح خويا العزيز. الحمد لله. est-ce que تقدر تفهم المشاهدين واش عندك هنايا عروض للبيع؟ ال mâle يدير 6 ونص وال femelle داير 3 ونص. ال mâle داير 6 ونص وال femelle 3 ونص. وال femelle 3 ونص. mâle garanti pointé. شحال عندهم هادو خويا العزيز؟ عندهم سمانه. est-ce que تقدر تورينا واش عندك هنا ثاني لا حبيت خويا العزيز؟ هادوما les mâles، هادوما الله يبارك حاجة نقية. وهادوك اللي من هي les femelles. والسعر مازال باش يهبط شويه ولا يبقى هكذا اخويا العزيز؟ كي نبداو نشرو ال femelle انا نشروها بسومه ال mâle هكذا تباع وحدها ماذا بينا يكون رخيص. est-ce que تقدر تخلي الرقم الهاتف تاعك للمشاهدين خويا العزيز؟ 05 05 58 58 90 90 49 49 35. 35. زايا. موزايا. est-ce que كاين شوية اقبال؟ ها؟ الناس راهي تشري شويه؟ شوية طالع. parce que كاين ناس بزاف راهي حابة تشري. إيه. بصح ال prix راه سخون، ما همش قادرين يشريو بهذا السعر. فهمت. حنا ال femelle نشروها بسومة ال mâle. معنا اخر. فيهم الموزايك وفيهم l'ordinaire وفيهم الليك. فروخه كناري للبيع. شحال عندهم الفروخ اخويا العزيز؟ 7 شهور، 5 شهور. 7 شهور، 5 شهور. وشحال سعر الفرخ؟ 250. 250. نعم. والليك هذاك شحال؟ الليك هذا عنده 3 سنين، هذا في الكاجا 250 هذا. الليك هذاك عنده 3 سنين، 250 هذا. وكاين اللي طارا فنزويلي ميري طارا. وين راهم؟ عاملي عاملي جوج. هاملك اللي طرا فنزويلا، فروخه اللي راه حاب يشري. ميري طارا فنزويلي. d'accord آه. يما كناريا بيضاء ايبي. دقيقة دقيقة اخويا العزيز، زيد ورينا الاخر معليش. هذا ايبي. هادو les mâles ولا les femelles؟ في زوج، في زوج les mâles. هادو ما في زوج les mâles، فروخه اللي حاب يشري. داروا 1300. داروا 1300 السعر تاعهم، فيها مساعده. يا رقم الهاتف المشاهدين تقدر؟ 0559. 0559. 65. 65. 64. 64. 89. تقدروا تتصلوا بالسيد. الاسم كيفاش؟ اسم ابراهيم. والمقانن ثاني ورينا نشوف واش عندك اخويا العزيز. زايدين في الكاجا في الدار، راهم يتلقموا فروخه. أها. هذا مربي jeune ولا خلوي؟ خلوي، عنده 3 سنين هذا. مكوبلي ولا لا لا؟ اه jamais couplé. d'accord. وهذا شحال سمتو؟ عنده سومة تاعو هذا، انا دايرين له 22. 22. انا لا. دا تورينا الاخر ثاني معليش. هذا coupleur، هذا عنده 4 سنين، هذا coupleur. هدايا عنده 4 سنين. coupleur. هذا من الزلزلة رشيته شوية وهذا فرانو. وهذا شحال سمتو خويا العزيز؟ هذا سومة تاعو 25. 25. آه، بال chant، chant coupleur ثاني عليه كناريا coupleur. مشاهدينا، رقم الهاتف رانا جبناه لكم، راهو جاز déjà، تقدروا تتصلوا بالسيد. المنطقة هي؟ بوليو. بوليو. مشاهدينا، ميلي هنايا ومقنين للبيع عند خونا كيفاش؟ عبد الحميد. عبد الحميد. هذا الميلي عنده 3 سنين. عنده 3 سنين، هذا يما قريب. شباب الله يبارك. شحال عطاوك فيه هدايا؟ ما ساومونيش. ما ساوموكش؟ ما ساومونيش. للبيع شحال؟ دير له 25 اذا كتب الله ان شاء الله. 25. نعم. والتغريد تاعو كيفاش؟ كاع مقنين، ما كانش نوطه كناري ما فيه. وهذا المقنين خلوي ولا jeune مربي؟ هذا مربي فيه، عنده 3 سنين. 3 سنين. نعم. وهذا شحال عطاوك فيه؟ ما ساومونيش، كيف كيف يا فتاح يا رجال. للبيع سمتو شحال هذا؟ هذا داير 1200 اذا كتب. 1200. كوبليت بيه ولا مازال؟ ما خدمت به. ما رشيتاش في الزنزله؟ والو والو. رقم الهاتف تخليه للمشاهدين. normal. قولوا لي تفضل. قولوا لي. 5 55. 0555. 67. 67. 36. 36. 53. 53. المنطقة؟ ومونطان. La Montagne. تقدروا تصلوا بالسيد. انا عجبني هذا الميلي شباب. اخويا مبارك. يا اخي bonne santé هدايا، ما في حتى problème، كرشو. كرشو ظهره كاع. آه يا bien. مشاهدينا، طيور البادا للبيع. فروخه هادو ما خويا العزيز؟ هادو مفروخه عندهم 5 شهور. وشحال الفرخه هنا خويا العزيز؟ 200 الف. هادو زايدين عندك في الدار؟ كوبليتهم انت؟ هادو زايدين عنده، كوبلاهم في الدار. رقم الهاتف هو 05 52 12 10 18. المنطقة دار البيضاء. فروخة حسون للبيع، هادو ما زايدين كاجا. شحال عندهم خويا العزيز هادو؟ شهر. معليش غلطت، هادو ما عندهم شهر. وشحال الحبة من اخويا العزيز؟ معليش. كنا بربع حبيبي. عطاونا البيع. المال هنايا 900,000 والفمالة 800,000. مال بالكارونتي. شحال بيريش منا الحبة؟ 250. 250 الكوبلا. adultes هادوما واجدين، هادوما adultes. اخويا la vache راكم يدير حالهم، راكم الله يبارك. واسمها؟ الله راحت لك. راحت لك. ندخل اليوتيوب انا نشوف d'accord، يعطيك الصحة اخويا، بارك الله فيك. إذا مشاهدينا كما راكم تشوفوا اليوم الفرخ المقنين بدا يدخل لسوق الحراش، لكن السعر تاعو راه متفاوت من بائع لآخر. هنا رانا عند خونا كيفاش؟ ما كاش خونا راح يجي. معليش d'accord، خونا بالقاسم. هادوما les femelles، شحال داروا les femelles هادوما؟ 3.5. هادوما داروا 3.5. شحال عندهم هادوما خويا؟ 15 jours. 15 jours. هادوما عندهم 15 jours. وهادوما les mâles، ها اللي يحبوا les mâles. Les mâles شحال داروا؟ 6.5. السمانة اللي فاتت شحال كانوا؟ 7.5. السمانة اللي فاتت شراو عليكم الناس شوية؟ كاين الشاري. داير هنا les jeunes خو. 6.5 les jeunes خونا. ال femelles 3.5. 6.5 خونا. رقم الهاتف المشاهدين تقدر؟ ماهوش هنا رجل، ما هو هنا. ماهوش هنا. اذا مشاهدينا نعتذر، مول الشي ما راهش هنا. OK جيت حضر الدورة ولا c'est bon. معليش. ربي يحفظها الله يهنيه. كيف اخونا واش ما بعتوش؟ كيفاش خويا العزيز؟ la femelle بدات تطيح. المقنين الفرخ ال mâle هو اللي ما حبش يطيح. وقتاش يطيح؟ لا دخل بقوة. تسمى حتى يدخل باش يطيح. Bien sûr يدخل بقوة يطيح. D'accord. وكيفاش راك تشوف الانتاج واسمو انتاج الفرخ الحسون في بلادنا هذا العام نتايا؟ اللي في الكاجة شوية، اللي في الكاجة شوية، والخلا ما كاش. ما كانش. في الخلا ما كاش. شحال راهم؟ والله العظيم انا كرهت. ما شاء الله 650. المالا 3.5. 3.5. والمال 650. مشاهدينا كوبلا للبيع مقنين. هادوما مازال ما تكوبلاوش. تكوبلاو العام اللي فات. تكوبلاو العام اللي فات déjà. خرجوا فروخه و la femelle توفي تحضر كل. والسنة؟ السنة كما نقولوا ال mâle ما وجدش. ال mâle ما وجدش. و la femelle راهي واجده؟ La femelle راهي واجده؟ La femelle واجده. راهي واجده، voilà. وهادو شحال طالب فيهم خالي العزيز؟ قال فيهم 22. 22، وشحال؟ 2 ملايين و200. 2 ملايين و200. وشحال طاوك فيهم؟ مازال ما سوموا. مازال ما ساوموكش. ال mâle خلوي؟ لا لا، خلوي ال mâle. ال mâle خلوي. خلوي، و la femelle؟ La femelle مربيه مليح. مربيه jeune. La femelle مربيه jeune. عندهم واحد maximum واحد. مصلحة. مصلحة. واحد عامين ونص. مصلحة la femelle من قبل؟ مصلحة. مصلحة من تحت قبل. الظن كله. عندك ثاني واسمه les mullets. Les mullets jaspe هادو. دياولك هادو ثاني؟ آه. باباهم مقرين ويماهم jaspe double délicieux. الله يبارك. وهادو ما شحال سمة البيع اخي العزيز؟ سوما عطوني مليون لواحد. مليون لواحد. جملة عطوني 900. D'accord، وللبيع شحال؟ البيع 1200 تلقى الواحد. 1200. يا اخي bonne santé. Bonne santé. كرشهم bien. Bonne santé. D'accord. ما فيهمش رويض. رقم الهاتف تقدر؟ نعطيك رقم. D'accord، اذا مشاهدينا، رقم الهاتف تاع السيد هذا، عنده les mullets وعنده couple مقنيناكم شفتوها déjà للبيع، مصلحة من قبل. قولوا لي. 07. 07. 94. 94. 02. 02. 69. 69. 06. 06. المنطقة اللي تواجد بها؟ عين نعجة. عين نعجه. وكاين هذا porteur. ما جيب كاجو، نرجعوا. فروخه satinée للبيع. Oui خويا. راني نهضر مع المشاهدين. D'accord، شحال داروا ال satinée الفروخه هادوما؟ داروا 400. 400. 400. 400 ماشي غالي، لا لا. لا لا، نبيع déjà رخيص كاع. D'accord. خوتي، راه هنا واحد جاي يشري. وش رايك في السعر هذا اخويا العزيز؟ في les normes على كل. في les normes، ما تفهمتوش؟ ما فهمناش، كل واحد ويشوف كيما يقولوا واش يخرج عليه. عجبوك هادو تايا؟ كاين شويه، ما كاش les bagues، ما كاش هادو العفايس كاع، les détails كاع يتسي compter. D'accord. خاطر 400، 3 ونص، 83 les bagues كذا ملاح. ملاح. كاين اللي مرات شوية سنتي حتى في السوق واعر السوق. صح، كاين. فيه وعليه. فيه وعليه كاين. لعب كما يقولوا، كل واحد وقفزته. ما فيهش وفيه مدى عليه. عطينا 400 ودي. هذا مليح صراحه. مشاهدينا، فروخة حسون للبيع. هاد الفروخة زايدين كاجا. هنا رانا عند خونا، كيفاش خونا مخلوف. شحال داروا les mâles هنايا؟ اللي ماشي مباقي يدير 950 والمباقي يدير مليون و200. مخلطين هادو ما راهم مخلطين، les mâles و les femelles. كاينه femelle وحده هنا، راه يقول كاينه femelle وحده. شحال دارت la femelle هذيك؟ ها كيف كيف، مباقيه ولا لا لا؟ ماشي مباقي، ماشي مباقي 900. ماشي مباقيه، يتسمى 950 ال femelle هذه زايدة في الكاجا. 9:30، 9:30. هو خلاص دورت المجلس نهضر بالعربيه. رقم الهاتف خير المشاهدين، قولوا لي. 0775. 0775. 11 35 11. 11 35 11. منطقة دراريا. مازال كاين السلعة، كاين السلعة، تقدروا تتصلوا بها. نقلب باصي. اذا نعاود نذكر المشاهدين انه فرخ الحسون بدا يدخل لسوق الحراش، لكن السعر راه متفاوت، كل بائع والسعر تاعو. هادو من باقيين les mâles ولا les femelles؟ مامو les femelles هذو. Les femelles في زوج زايدين عندك انت؟ عندي. الله يبارك. عندهم 38 يوم. 32 يوم. 8. تا عندهم 38 يوم او حاسب بالنهار السيد. وقتاش زادوا la date حافظها السير؟ والله مانيش كاتبها في الورقة. Très bien، ربي يعاونك. 38. هادو ما شحال السعر؟ هذا له مليون حبه. مليون الحبة. مليون ماكش تشوف فيه غالي نتايا non؟ وعلاش تبغى تسوق السوق؟ Normalement راه السعر عادي ماشي عادي. مليون دوكا ما يدير والو. رقم الهاتف تخليه للمشاهدين. 07 07 98 98 26 26 25 عفوا 25 0 09 09 93. 93. يمكنكم الاتصال. المنطقة اللي توجد بها؟ حسين داي. حسين داي. كاين سلعة ولا غير هادو؟ مازال ان شاء الله. مازال كاين. هيا d'accord، ربي يعاونك خويا. معليش ما عشاق ال satinée، شحال دار ال satinée هنا يا خويا العزيز؟ عطاوني 600 بيضاء. 600. هذه اللي مقابلتنا هكذا 600. واجدين هادوما كاع؟ كاع واجدين، وحده برك ماشي واجدة. Les femelles هادوما كاع les femelles خدموا سنة ولا ما خدموش؟ Non. خادمين كاع خادمين. كاع خادمين. خادمين سنة ولا العوام اللي فاتوا؟ خدموا العام اللي فات وهاد العام. D'accord. وشحال سمت البيع خويا العزيز؟ البيضة هذيك دايرة 700. 700 والاخرين؟ 600. 600. رقم الهاتف تقدر المشاهدين؟ لا لا معليش. إذا مشاهدينا فرخ الكناري راهو داير حالة اليوم بسوق الحراش. الأسعار راهي متفاوتة. شحال عندهم خويا العزيز هادوما؟ 6 شهور. هادوما شوية كبار الله يبارك. وشحال السومة منا؟ 130. الموزمبيق شحال دار هذا يا خويا العزيز؟ البيع تاعو 700. وين ساوموك؟ شحال ساوموك؟ مازال ما ساوموكش. و les serins شحال داروا؟ 25. والنينو؟ الكبير يدير 50 والصغير يدير 20. وال pinceau حسون الظالم شحال دار؟ 40. و les verderons 40. هادو les mâles ولا les femelles خويا؟ Les femelles شحال داروا؟ 3.5. شحال كنت تبيع فيها السمانه اللي فاتت؟ 7.5. 4.5. D'accord. وهادو هما؟ هادو ثاني femelles 3.5. شحال عندهم هادو خويا العزيز؟ سمانه. هادو عندهم سمانه. وهنا واش كاين؟ Les mâles. هادو هما les mâles. شحال عندهم كيف كيف سمانه؟ لا سمانه كاع. ال mâle 650. لا يدير 7.5. 7.5 كان يدير. كان يدير 7.5 وهاد السمانه راه يدير 6.5. علاش هبطلوا ال prix تاعو؟ بكل صراحة. ها؟ لا نقص، دخل بقوة. دخل بقوة. نقول لك يدخل بقوة يطيح، كي يكون ناقص يطلع. اسماعيل الحميس، اسماعيل الحميس. اها هذا اللي شافه لا باع وش هذوك فروخه، هذوك الفروخه صغار، هم كبار منا. فوتين صافي واحد deux fois trois fois ويجي لعندي. هذا يا شحال في عمره هذا؟ سنين. 3 سنين. الله يبارك. مربي خلوي ولا jeune؟ jeune. jeune. واش حطوك فيه هذا؟ 800 ومازال السومه تاعو. 800 ومازال السومه، وراه واجد. راه واجد، المروض يحبها. البيع شحال؟ البيع من عند الشاري. شوف من عند الشاري البيع. شوف السوق واش يجيب ولا جاب مليح الله يبارك، ما جابش ولي الدار. ها هذه في الزلزلة روشوتات. شحال في عمرها هذه؟ عمرها عام ونص. مربيه jeune خلوي. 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 مربيه خلوي. شحال عطاوك فيها؟ عطاوني 4.5. 4.5. وللبيع شحال؟ البيع ديالها 700. 700. وهذا الميليطارة. هذا الميليطارة. هذا شحال؟ هذا يعطونا 700. للبيع؟ البيع ديالو 1100. 1100. 1100. ميليطارة. ميليطارة. تقدر تخلي ال numéro تاعو؟ ها؟ رقم الهاتف تاعك. نخليه؟ قولوا لي. 05 05 55 55 81 81 71 71 32 32. شحال في عمره هذا؟ عمره 6 شهور. 6 شهور. شباب هايل، bonne santé، كرشو صافية. bonne santé صافي، الله يبارك. هاي bien. هذه اللي منهم كمليش خويا الله يعاونك. هذا بوندي، هذا بوندي، بوندي كبير. قلت شحال حبه jeune؟ jeune قلت شحال حبه؟ هادو كاع ما تبيع فيهم كاع. اروح نشوف دقيقة. هادو عطاوني 400. اروح نشوف برك. عشاق الكالوبسيت. كول تاكل الراس، كول كول. مدريسية كي خلصوك نتقاسموا ان شاء الله. الله يسرك. شحال عطاوك فيه هذا؟ ما ساومونيش، داير له douze. douze mâle ولا femelle؟ هذا mâle. mâle. زايد عندك هذا؟ هذا شريته. تدريسيتو ولا مدريسي؟ تدريسيتو. انا باباهم، انا جموكهم، انا يركعوا. اسكت اسكت اسكت، الناس مراقدين تتعيط. شحال في عمره هذا اخو العزيز؟ 4 سنين. مربي jeune هذا. مربي jeune هذايا. شحال عطاوك فيه؟ عطاو له 28. وللبيع شحال؟ للبيع 42. اها. والتغريد تاعو كيفاش؟ عالي ولا عادي؟ خير من العادي. خير من العادي. شحال les perruches من اخويا العزيز؟ les perruches واجدين هادوما adultes 120 الحبة. هادوما 90000 الحبة demi. هذا حبيب نديرو له like، انسان محترم وباري يجري على تاعكم في السواق وشنو ديروا له like هنا وحنا نريقلوكم في الزواج ماشي كاع مشكل. صور على راحتك. يعطيك الصحة اخويا، بارك الله فيك. انسان محترم. الله يعزك. هاو gabonais 3.5 3.5 الرفيدة. شحال دار ال gabonais هذا؟ 3.5 العسومة هاي. 3.5. هذا درت له l'ADN مازال. يشتري يتصور، حب يتصور سلعتي بركة وشبيه دير لهم ال numéro برك كيما الخطرة اللي فاتت. قول لي ال numéro شحال؟ 055 055 98 98 11 11 65 65 11 65. بالراقي. انت حبيبنا تعرف. Bien sûr. ديما حنايا. الاخراني 11 65. 11 65 65. 65. عندنا ال perruche، عندنا الكناري، كاين المندارة، كاين خويا. يا حبي ربي يجيك في خاطر. كوبلا Gloster هكذا كوبلا هادوما اخو العزيز، هادوما كوبلا. لا في واحد هذايا mâle coronet هذه femelle. ماشي كوبلا هادوما، لا لا. كل واحد وحده. Voilà. شحال دار ال mâle وشحال دارت la femelle؟ ال mâle مازال ما سامونيش، la femelle ساموني فيها 11. ال femelle هادي عطاو له 11 مليون و100. وللبيع شحال هادية؟ ماشي بعيدة. ماشي بعيدة. وال mâle شحال للبيع؟ من الآخر. ها؟ 12. ال mâle مليون و200. وهنا واش كاين خويا العزيز؟ هادوما deux femelles وهدايا mâle. هادوما سموني. هنا كاين deux femelles و mâle. هاد الزوج هادوما وراه ال mâle هنايا. هدايا طرفاني هذاك وال mâle، وهادوك les femelles هادوما صفوره. هادوما شحال خويا العزيز؟ 700. واجدين هادوما؟ مازال شوية. وال satiné هذا؟ ال satiné هادي femelle. Femelle هادي شحال دارت؟ عطاوني 550. عطاو لك 550. واجدة؟ مازال. مازال. وهدايا؟ هذا mâle ازاس. وجد هذا اخو العزيز. وجد هدايا فرخ هذا تاع السنة. فرخ تاع السنة باينة على الباك ديالو. هذا شحال البيع من الاخر؟ هذا 600. 600. شباب هذا الله يبارك. رقم الهاتف تقدر تخليه؟ قولوا لي. 05 40 05 40 53 53 43 43 62. يا اخي سلعه شابه صافية bonne santé، ما كاش المرض ان شاء الله. الواحد 350. فروخه les femelles 350. يا حبيبي. راني معاك، راك في الانترنت. كيفاش خويا العزيز؟ راك في الانترنت. راني معاك. هذاك هو. 160. 150 دوك درناها ب 150. شنو ديناها ب 150؟ فرخ البومه شحال في عمرها هذه؟ 3 mois maximum. 3 شهور. هذه فرخ البومه الفرعونية. فرعونيه. Grand-duc décalpé. هذه شحال سمتها؟ وانت شحال راك حاب تبيعها؟